السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية، ولديهم أسئلة مهمة عن اللغة التي ممكن أنهم يجتازون بها المقابلة في السفارة الأمريكية. وفي حالة أنه استفدتم من البرنامج لا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن التساؤل المهم الذي يطرح عن اللغة التي ممكن أن يجتاز بها المعني بملفه يوم الموعد والمقابلة. بالطبع هناك ملفات مقدمة لطلب كل فئة من أنواع التأشيرات. هناك الملفات المقدمة داخل الولايات المتحدة، وهذه الفئات أغلبيتها هي مقدمة للهجرة. ومثلا سوف نجد هذه الفئات مقدمة يعني من طرف يعني الأهل للم الشمل العائلي، وهناك فيزا الخطيب وفيزا الزواج من الطرف المتواجد بالولايات المتحدة، بالطبع للطرف الذي هو خارج الولايات المتحدة. وهناك فيزا القرعة الأمريكية التي تقدم من طرف المؤهل للتقديم عليها في بلده الأم، وينتظر الفوز ثم ينتظر حظه لإتمام الإجراءات مستقبلا والتحصل على الفيزا. وهناك أنواع أخرى فئات تأشيرات سوف نسميها لغير الهجرة، بالطبع هي تقدم خارج أمريكا، وأغلبيتها سوف نجدها كما ذكرنا مؤقتة كفيزا سياحة أو زيارة أو علاج إلى غير ذلك. إذن بعدما وضحنا بأنه هناك أنواع فيزا تقدم بأمريكا يعني داخل أمريكا، وهناك فيزا أخرى تقدم خارج أمريكا. إذن كل هذه الملفات عندما تحدد مواعيدها لدى السفارة الأمريكية سوف نجد بأنه الاختلاف موجود بينها في المرحلة المهمة من المقابلة أمام القنصل أو ضابط الهجرة. والمهم هو أن كل نوع من هذه الفئات تطرح فيها أسئلة تختلف من فيزا لأخرى على حسب هل هذه الفيزا هي للهجرة أم لغير الهجرة. وبالنسبة للغة التي يطرح بها السؤال على المعنيين بالأمر، الأغلبية من هؤلاء الذين هم مقدمين على طلباتهم ولديهم المقابلة يطرح عليهم السؤال أو الأسئلة بالعربية، وهذا للتأكيد. ونخص بالذكر التأشيرات لغير الهجرة، مثلا سياحة أو زيارة علاج إلى غير ذلك من تأشيرات لغير الهجرة والتي هي مقدمة خارج الولايات المتحدة. وكذلك بالنسبة لفيزا لم الشمل العائلي تطرح الأسئلة بالعربية على أغلبية المقدمين على هذا النوع من التأشيرات. وبالطبع هنا نؤكد في حالة أنه مثلا أنت أو أنت مقدم لكم على لم الشمل من طرف العائلة بالولايات المتحدة، ومثلا تتقنون اللغة الإنجليزية، فممكن أنه تختاروا اللغة التي شئتم سواء إنجليزي أو عربي، هذا ليس مفروضا عليكم. اختر اللغة التي شئت. ونؤكد من جديد ننصح لكي تستقبلوا الأسئلة يوم الموعد والمقابلة بالعربية، هذا بالطبع أحسن وسوف يسهل عليكم الإجابة بأريحية. وفي حالة لديك معرفة وتتقن اللغة الإنجليزية فهذا يظل لك ممكن إن شاء الله أن تجتاز يعني المقابلة باللغة الإنجليزية، ليس هناك من مشكل. وهذا في كل الأحوال يظل الاختيار لكم فيما يتعلق بفيزا لم الشمل من طرف العائلة التي هي مقيمة بالولايات المتحدة الأمريكية وقدمت لكم على لم الشمل. إذن هنا نؤكد في حالة أنك تتقن الإنجليزية ممكن أن تطلب بأنك تجتاز المقابلة بالإنجليزية، ولكن أغلبية الإخوة الذين هم مقدم لهم على لم شملهم من طرف العائلة يجتازون المقابلة بالعربية
ليس بالمشكل، ولن يفرضوا عليك الإنجليزية. إذا أردت أن تجتاز بالإنجليزية فمرحبا، وإذا أردت أن تجتاز بالعربية فمرحبا، وليس هناك من مشكل في كل الأحوال. ننتقل إلى الفائزين بالقرعة الأمريكية. اللغة التي ننصح بها لاجتياز المقابلة هي اللغة العربية، ليس هناك من مشكل. وللتأكيد هذا يظل اختياري لكم في حالة لديكم مقابلة تتعلق بالقرعة العشوائية الأمريكية. فكذلك ممكن للفائز أن يختار اللغة التي شاء. وبالطبع الأغلبية الذين اجتازوا مقابلة فئة فيزا القرعة الأمريكية اجتازوا المقابلة باللغة العربية بدون مشكل، ولن يفرض عليكم ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة أن تجتازوا المقابلة بالإنجليزي. وبالطبع هناك اختلاف اللغات في العالم، والفائزين على مستوى العالم بالقرعة تختلف لغاتهم، سواء كان من إفريقيا أو آسيا أو أوروبا إلى غير ذلك. ممكن أن يجتاز المقابلة باللغة التي شاء والتي تتعلق ببلده، ليس بالمشكل. وفي حالة أنه الفائز يتقن اللغة الإنجليزية، وبالطبع سنجد مختلف الجنسيات، فممكن له هذا فقط في حالة أنه يتقنها بشكل سلس، فهذا اختيار ليس بالضغط عليه، وممكن أن يختار اجتياز المقابلة باللغة الإنجليزية. والفائز له واسع النظر في اللغة التي شاء أن يجتاز بها المقابلة. ونؤكد على العرب، ننصح باجتياز المقابلة بالعربي لكي تتم أموركم بخير وسلام، لأنه اختيار اللغة بالنسبة للقرعة الأمريكية يوم الموعد والمقابلة أمام ضابط الهجرة يظل اختيارا لكم. ونؤكد: اختاروا اللغة العربية، ليس بالمشكل. أما بالنسبة للإخوة الذين هم فائزون بالقرعة الأمريكية ولديهم موعد مقابلة ولديهم إتقان في اللغة الإنجليزية، فهذا يظل لهم، ولكم واسع النظر وبالتوفيق. ننتقل إلى نوع آخر من فيزا الدخول إلى أمريكا عن طريق الخطيب أو الزواج. هنا نؤكد: في حالة أنه الذي هو في أمريكا أجنبي أو أجنبية، والطرف الذي هو خارج أمريكا عربي أو عربية، وقام الطرف الأجنبي بالتقديم للطرف العربي على التقديم له من داخل أمريكا، ووصل إلى مرحلة المقابلة ما بعد انتهاء إجراءات التقديم بالولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع هناك نقطة فصل والحسم، وهي الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. فهنا لازم على الطرف الذي هو خارج أمريكا أن يجتاز المقابلة بالإنجليزية، سواء مقدم له على فيزا خطوبة أو مقدم له على فيزا زواج. هذا هو المنصوص عليه في هذا النوع من فئات فيزا زواج أو خطوبة من طرف أجنبي أو أجنبية أمريكية. لأنه في حالة أن الطرف الذي هو خارج أمريكا لديه علاقة مع الطرف الأجنبي ومقدم له، وجاءت نقطة الفصل والحسم يوم المقابلة، واختار الطرف الذي هو خارج أمريكا المقابلة بالعربية أمام ضابط الهجرة، هنا سوف تطرح الشكوك، وسوف يتسبب له هذا الاختيار لاجتياز المقابلة بالعربية برفض التأشيرة له. وأغلبية الذين رفضت لهم الفيزا فهذا هو السبب. إذن هذا مؤكد، ولازم الالتفات له والانتباه له لكي لا تقعوا في المحظور يوم الموعد والمقابلة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى الذين هم مقدم لهم داخل الولايات المتحدة الأمريكية على نفس فئات التأشيرات التي ذكرنا قبل قليل، أي فيزا خطوبة أو فيزا زواج لأمريكا. في حالة أن الطرف الذي هو مقدم لكم داخل أمريكا عربي أو عربية، والطرف الذي هو خارج أمريكا عربي أو عربية،
هنا يوم الموعد والمقابلة ممكن أن تختاروا اجتياز المقابلة باللغة العربية، وسوف يطرح التساؤل: لماذا؟ لأنه الطرفان معا لديهم لغة تواصل واحدة، يتكلمون بنفس اللغة أي اللغة العربية، ولن تطرح فيها الشكوك أمام ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة. وممكن أن تجتازوا يعني المقابلة باللغة العربية، ليس هناك من مشكل، وهذا مخول لكم بدون قلق بدون حيرة في هذا الشأن. فقط متى ممكن أننا نجد المشكل؟ عندما نجد الطرف الذي هو داخل أمريكا أجنبي والطرف الذي هو خارج أمريكا هو عربي. هنا لازم في هذه الحالة أن يجتاز الطرف الذي هو خارج أمريكا المقابلة بالسفارة الأمريكية بالطبع باللغة الإنجليزية لكي لا ترفض لكم الفيزا. وهذا هو القانون الذي يشتغل عليه من في فئات فيزا الخطيب أو الزواج، سواء فيزا كاي 1 وفيزا سي ار 1، وهناك فيزا أخرى كذلك تتبع لهذه الفئات التي ذكرنا لكم قبل قليل. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. للخلاصة وضحنا لكم النقاط المهمة التي لازم اتباعها والاشتغال عليها بضوابط لاجتياز المقابلة بالسفارة الأمريكية. إذا ننظر إلى النوع الذي أنتم مقدمين عليه من تأشيرات دخول إلى أمريكا، سواء ننظر إلى فئة تأشيرة لغير الهجرة أو لغير الهجرة، وبالطبع لازم اختيار اللغة التي تناسب نوع الفيزا المقدمين عليها لكي لا تقعوا في المحظور ولكي لا تنصدموا برفض الفيزا لكم يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية، لأنه القنصل أو ضابط الهجرة يشتغل على القانون المنصوص الساري المفعول والصارم على كل فئات الفيزا واللغة التي لازم أن يجتاز بها بالطبع المعني بملفه يوم المقابلة، متمنيا للجميع التوفيق. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها عبر تعليق في القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.